أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود. داود وسليمان داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك نجزي المحسنين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان. داود وسليمان
داود وسليمان داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع
والأرض وضعها والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم
صدق رسوله النبي الكريم.